Bonjour les amis, de très bonnes nouvelles. J'offre le monde de l'e-commerce ou du dropshipping. Première bonne nouvelle, c'est que Shopify est gratuit pendant 3 mois. Pendant la crise, ils ont décidé de le mettre à disposition des abonnés gratuitement. Mais uniquement pour les gens الناس القدام راه ما عندهمش هاد القضيه هذه. لا دوزيام بون نوفيل هو ان لاكسيون ديال شوبيفاي بدات كتطلع دو مانيير اكسيبسيونيل مور ما هبطات. انا غادوز نوريها لكم دابا سور ليكرون. وانا مالي هما لاكسيون ديال شوبيفاي طلع مالي انا شاري لي زاكسيون عندهم ياك انا كندير الاي كوميرس. واخا غير بقى معايا حتى الاخر باش تفهم علاش سيت اون بون نوفيل. Alors, نوريكم ديجا شوبيفاي gratuit للشهور. فوالا quand tu viens t'inscrire راه كيعطيك 90 jours ديال ليسي gratuit pour toute nouvelle inscription. Alors l'action de Shopify هي alors الناس اللي كيسولوني شنو هو هذا السيت اللي كنخدم سي ان سيت غراتوي سميتو تريدينغ فيو كيعطيك ليفولوسيون ديال لي زاكسيون. alors لاكسيون ديال شوبيفاي هي هادي شنو وقع في لو ديبي ديال لا كريز بدات كتهبط. انت الا لاحظتي انا راه بدات كتهبط مزيان. انا اون فوا ديسيني باش نوريكم شي انا راه بدات كتهبط دات واحد الهبطه كبيره و لو 18 مارس بدات كتطلع عاوتاني. فوالا alors علاش بدات كتطلع بدات كتطلع pour plusieurs raisons. La première raison هو ان les chiffres ديال الاي كوميرس بداو كيطلعوا. pourquoi parce que الناس actuellement جالسين في ديورهم donc pour acheter des choses ما كيبغيوش يديبلاصاو لي ماغازان ولا ما عندهمش الحق ولا pour plusieurs raisons donc كيشريو sur internet. donc الاي كوميرس بدا كيطلع. La deuxième raison, c'est que Shopify a des actions très fortes pour contrer la crise. Première action, عطاو les salariés ديالهم كلهم $1000 chacun باش يخدموا من ديورهم. هذيك $1000 فوق السالير ديالهم بيان سور باش يشريو الماتيريال باش يشريو لي بي سي باش يشريو لي شيز ديال البيرو ايتترا. وهنا كنقول باش يخدموا باسكو عندهم الخدمه فريمون كثيره اون سو مومون. parce que كما قلت لكم tout à l'heure les ventes explosent في الاي كوميرس والناس فريمون كيشريو بزاف sur internet. ولكن اون اكسيون علاش كتطلع جينيرالمون كتطلع باسكو كاينين ديغيغ دي انفستيسور. لي انفستيسور هما دي فون دانفستيسمون كبار ماشي دوك الناس اللي كيخلصوا اللي كيشريو $5000 ديال لي زاكسيون ولا شي حاجه. نو سي دي غران فون دانفستيسمون كي انجيكتيو كيشريو لي زاكسيون ديال شوبيفاي باسكو ils se disent qu'avec la crise l'e-commerce غادي كيطلع وان لو شيفر دافير ديال شوبيفاي غادي كيطلع دونك لي بينيفيس غادي كيطلعوا. Donc au moins ils ont tout intérêt à acheter des actions باش يربحوا. Alors pour analyser هاد القضيه ديال 3 mois gratuits علاش Shopify دارت 3 mois gratuits pour les nouveaux utilisateurs. هما فاش كتهضر معاهم وكتسولهم يقول لك ان هاد لاكسيون داروها pour aider les gens pour traverser cette crise. sauf que ما داروش Shopify gratuit pour les anciens utilisateurs, c'est-à-dire الناس اللي خدامين به راه ديجا خدامين راه كيخلصوا هما عطاوها uniquement للناس الجداد. Ils ont fait ça uniquement pour prendre des parts de marché les concurrents ديالهم. les concurrents ديالهم اللي هما Wix اللي هما WordPress اللي هما d'autres plateformes. ils veulent prendre des parts de marché parce que عارفين بان actuellement كاين الناس اللي غادي يخرجوا من الخدمه دونك غادي يوليو كيديروا الاي كوميرس غادي يوليو كيخدموا من دارهم كيعرفوا بان الناس ils vont commencer à sentir بان لا فاك طالعه. وهاد القضيه ديال لا فاك طالعه راني كنهضر عليها دوبوي تري لونطون كنقول لكم بان لا فاك ديال الاي كوميرس راه غادا وكتطلع سي مينطنون كي فون بروفيتي ما حط لا فاك غادا وكتطلع. وملي الا تسنيتي حتى طلعت لفوق سا سيغ بلو ريان دو تو باسكو ديك الساعه سا فا كومونسي ا ريديسوندر وغادي يبانو بوتيتر دوت تكنولوجي. هاد القضيه هادي سا روفيان لداك الهضره اللي كتقول فاش كتلقى ان الثمن ديال الديور غادي وكيطلع كتقول واو كنت انا في الثمانينات ولا كنت انا في التسعينات كون شريت كون دابا راني درت لاباس. اي بان سي اكزاكتومون لا ميم شوز. دابا راه كاينه لوبورتونيتي il faut en profiter ما حد لا فاغ غادا كتطلع. alors ce qu'il faut savoir c'est que Shopify c'est une entreprise qui a pour vocation de gagner de l'argent. l'objectif الوحيد ديالهم هو انهم يربحوا الفلوس. pourquoi parce que derrière كاينين des investisseurs اللي كيحطوا الفلوس ديالهم في شوبيفاي ولكن ils attendent en retour une plus-value. فهمتيني ما يمكنليش جانفيستي لارجون في اون سوسيتي وديك لا سوسيتي تبدا تعطي دي شوز فابور. دونك هاد 90 جور اللي عاطين سي با كيك شوز ديكسيبسيونيل راه ماشي غادي توفر $80 في الشهر ولا $30 هذاك هو الربح. نو لا بون نوفيل فين كاينه سا فو دير كو كاينين ديغيغ دي جون كي اون كونفيونس في الاي كوميرس اي سا فو دير كو الاي كوميرس il est en train d'exploser باسكو ديك $80 اللي غتوفر فينالمون سي ريان دو تو. شنو انت وفرتي ماشي هذاك هو الربح. دونك فوالا وصلنا لافان ديال لا فيديو. الا عجبتك لا فيديو ابون توا دير لها شي لايك. سي تو فو تانسكريغ للكوتشينغ ديال الاي كوميرس راه لو لين كاين تحت لا فيديو.
Les liens ديال هاد les sites اللي وريتك tout à l'heure ديال تريدينغ فيو ديال شوبيفاي وكلشي راه كلشي كاين لتحت sous la description. Et rappelle-toi d'une chose très très importante. ما تبقاش تتفرج في دوك لي chaînes d'information النهار كامل، ما تبقاش تتفرج في داك شوف تي في، ما تبقاش تتفرج في داكشي كامل. pourquoi parce que لو سول اوبجيكتيف ديالهم هو انهم يشدوك جالس قدام لا تيلي. دونك غادي يبقاو يوريوك دي كاتاستروف، وغادي يبقاو يوريوك شي حوايج اللي غادي يطيحوا لك المورال ديالك تو سامبلومون. لا كريز غادي تدوز، جو بارل دو لا كريز سانيتير، ولكن لا شوز لا بلو ميشونت في هذه القضيه هذه هي لا كريز فينانسيير اللي جايه بار لا سويت. بزاف ديال الناس غادي يخرجوا من الخدمه، بزاف ديال لي سوسيتي غادي يديروا فايت. انت لوبجيكتيف ديالك سي دون سورتير افيك لو مينيموم دو كاس. لوبجيكتيف ديالك هو انه يكون عندك ان ريفونو، انك باش تلقى باش توكل ولادك، تلقى باش تخلص الكرا، تلقى باش تخلص الكريدي، جو سي با. المهم هو انك تكون عندك اون انديبوندونس فينانسيير.